سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. شوفوا اليوم جبت لكم واحد la recette تاع جناحتين crispy قوة في البنه. وجبتها مع واحد البطاطا محمرة، وهذه بطاطا حمرتها في ال four. وشوفوا لي هذيك la couche تاع الجناحتين يجوا طيبين لداخل بنان ويقرمشوا على برا. وشوفوا لي ثاني هذيك البطاطا تجي من برا مقرمشه والداخل تجي شوفوا طرية زبدة. donc يلاه نوجدو la recette كيف كيف. نحتاجو الجناحتين، انا هنا الجناحتين حطيتهم في الماء، درت لهم شوية ملح شوية ثوم وحطيتهم يغلاو 15 minutes، 15 دقيقة. شوفوا déjà بدا يطيب هنايا، تخلو مليح الطياب. entre-temps عندي الحمار وعندي طوماطيش مصبره، طماطم مصبره، وعندي la moutarde bien sûr، الملح وزيت زيتون هذوك وشوية ما. هنا رايحة نماريني هذوك الجناحتين، malgré que كنت طيبتهم ربع ساعة في الماء بالماء والملح والثوم، بصح non نزيد نمارينيهم. donc تحطي هذيك la moutarde والحمار وطوماطيش مصبره، شوية ملح، تقدروا تزيدوا الاعشاب العطريه، تقدروا تزيدوا مغيرفه صغيرة تاع سكر. المهم هنايا في la marinade تاعكم ديروا واش تحبوا. Bien sûr هنايا كنت ما درتش الثوم، نسيتو بكل صراحة. هي هنايا normalement ديروا الثوم. في un moment في la vidéo كنت حطيت الثوم، d'accord، برك ما خرجتليش. المهم خلط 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 خلط، وجيت هنايا درت شوية معدنوس. تقدروا في بلاصة المعدنوس ديروا اعشاب عطريه ولا ديروا المعدنوس والاعشاب العطريه. هذه la marinade كل واحد كيفاش يحبها. حطيت فيها هذاك الدجاج اللي كان déjà مغلي شوية، خلطته برك هكاك خفيف خفيف. هنا ماشي لازم هذيك la marinade تدخل، المهم خفيف خفيف. انا هنايا كنت مزروبه، donc هاد الفطور كان لازم نوجدو بالخف بالخف، وانا مخليه الدجاج يتمارينا. شوفوا نحيتو حطيتو في طبسي، حطيت البطاطا مغليه، حطيت البطاطا تتغلى. البطاطا حطوها تتغلى 10 دقائق pas plus، باش يعني ما تتفتت لكمش. المهم وهاد la marinade رايحة نزيد عليها هذيك الحبة بيض ونزيد عليها الفرينة وشوية ملح، d'accord، bien sûr شوية حليب لازم. انا toujours في les marinades تاوعي تاع هذيك l'appareil باش ندير ال crispy toujours نحب ندير شوية حليب للطراوه. donc دوكا نعقدها بالفرينه. هذه هي l'appareil تاعنا اللي نديرو بها ال crispy. تقدري بهاد l'appareil تواسي الجناحتين، تقدري تواسي اذا كان عندك الصدر تواسي بالصدر، يعني تماريني هكا تقطعيه des petits morceaux وتمارينيه. المهم هاد l'appareil تصلح لبزاف حاجات. تقدري الفخاتين تغليهم كيف كيف واحد ربع ساعة وتجي هنايا ديريهم كيما تاع les restaurants، صدقوني. donc هاي ليك l'appareil واجدة. نروح في récipient واحد اخر نحط الفرينة. هنا الفرينة تاعي ماهيش تبان لي، هنايا فرينه تاعي كاملة غربلتها مليح مليح وحطيتها في هذاك البلاره تاعي. donc هذه فرينه كاملة. donc انا واش راح ندير؟ نجوز هذوك الجناحتين في الفرينة، لا لا، نجوزهم d'abord في الفرينة، مازال ما نديرهمش في l'appareil. نفوت d'abord نديرهم la couche الاولانية تاع الفرينة ونحطهم يشربوا شوية هذيك الفرينة باش ندير نستعمل هذيك l'appareil الاخرى. المهم دوك ندوزهم كامل كامل كامل، نغطيهم باش ما يشربوليش بزاف هذيك l'appareil، باش ثاني la couche تاع ال crispy تجيني كبيرة شوية. نكذبش عليكم، نحب انا كي تكون la couche crispy كيما ناكلوها برا، فهمتوا؟ كيما ناكلوها برا. دوك هادية باش نزيد نغمد فيها زدت لها شوية فرينه، راح نزيد لها شوية ملح ونزيد لها مغرفه سكر ونزيد لها شوية حمار. السكر وعلاش السكر؟ باش يتحمروا لي هذوك الجناحتين. وزدت لها هنايا bien sûr المعدنوس المجفف. السكر باش يتحمروا لي الجناحتين، فهمتوا؟ هاي ليك المغرفه تاع السكر باش تعطيني هذيك la couleur الشابة اللي نصيبوها في les box برا، فهمتوا؟ امو هنايا حاجة نطيبوها بيدينا وصدقوني ما تاخذ لكمش الوقت، خفيف ظريف. انا بالتصوير وما خدتليش الوقت. donc هاي ليك l'appareil تاعي. دوكا انا هذاك نخليهم de côté ونروح ندير البطاطا تاعي. هنا البطاطا انا ما نكذبش عليكم خليتها فوق النار، نسيتها والله غير. donc طابت لي شوية زاده. هي normalement تكون محكومة على هكا، يعني حسبوا لها 10 minutes ونحوها. هنا انا نسيتها. كنت يعني نطيب en même temps نروح نوجدها الكابة تاع باش نخرجوا et tout، donc هنا كنت نسيتها. Alors هذه هي البطاطا، واش راح ندير لها؟ راح ندير لها الحمار وراح ندير لها شوية ملح parce que فورتها ماشي ملحة، وراح ندير لها زيت زيتون وندير لها المعدنوس ولا اعشاب عطريه كيما حبيتو، ونحطها في ال four. انا ال four تاعي راهو يسخن، وال four تاعي شعلت له من الفوق parce que البطاطا presque طايبه، donc نشعل من الفوق وبعد نخرجها نقلبها ونزيد نعاود ندخلها باش تحمر لي وتولي لي هكذاك مقرمشه. شوفوا هنا نديرلها في زيت الزيتون، وهنا كي جيت نخلطها شغل طابت لي شوية زياده. هي normalement هكذاك من الكسكاس تحطوها في ولا في الكسكاس directement، تزيدوا لها واش راني نزيد لها، تخلطوها هكا بيديكم في الكسكاس وتحطوها وديروا لها زيت زيتون. المهم انا كي شفتها طيبت لي شوية زيادة حطيتها directement في ال plat تاع ال four باش ما نغنجقهاش. شوفوا هنا مانيش قادرة même pas، راني شغل الحمار ندير شوية منا شوية منا، شوفوا ما عرفتش كامل منين نبداها. المهم رحت خلطتها كيما جات، كاين اللي تعبزت لي شوية وكاين اللي قعدت intacte. الفايدة راني نفتفتها هكذايا بيديا باش ما تتكسرليش كامل، باش يقعدوا هكذاك حبيبات هكا كي نحطها لهم في l'assiette يرفدوا الحبة directement يغمسوها في مايونيز وياكلوها. donc هذه تحطوها مع توميه وحدها، يعني غير بلا دجاجه، توجدوها ديروها مع une sauce تاع التوميه ولا ديروها مع مايونيز اللي دايرتها لكم في القناة. واش نقول لكم، مع شلاضه c'est un repas، والله غير un repas و consistant، يعني الواحد يشبع بها، غير شوية شلاضه وشوية la sauce قدامها و c'est bon. donc انا نحطها في ال four ونروح نطاكي الدجاج تاعي. هنا الدجاج شوفوا نديرو في هذيك l'appareil اللي وجدتها ونديرو في الفرينة. هنا الفرينة انا ما كانش عندي شوفان وما كانش عندي الشيبس، donc زدت غمت une deuxième fois في الفرينة. اذا كان عندك الشوفان غمديه، ارحي الشوفان وغمديه فيه، واذا كانت عندك شيبس ديري الشيبس على هاد الفرينة ولا ديري الشيبس على الشوفان. المهم ولا كان عندك la chapelure ديري شوية la chapelure في الفرينة، هادو كامل يصلحوا. ديري لها شوية ملح شوية حمار الا حبيتي وشوية اعشاب عطريه. وهنا راكي تغمدي في الدجاج تاعك. دوك هنايا شوفوا راني نغمدو، راه يشرب مليح هذيك l'appareil. هذه هي اللي تعطينا هذيك البنه وتعطينا هذيك la couche اللي كي تفتحي هذاك الجناح تجي une couche خشينه. واش نقول لكم، والله ما يتشبعوا. انا نحطهم منا يخلصوا منا، ما كاش ما يقعدوش وما يتنفسوش. انا نحطهم منا كامل الدار، كامل الدار طيح عليهم بلا مايونيز بلا والو. انا هنا واش راكم تشوفوا درت غير الجناحتين وحطيت معاهم هذيك البطاطا crispy وشوية شلاضه قدامها، c'est tout. وفطرنا تغدينا très très bien الحمد لله، وخرجنا في امان الله. المهم هنا هادوك الجناحتين رايحة نقليهم دوكا على نار متوسطه. كي تسخن لكم الزيت نقصوا لهذيك النار ديروها متوسطه باش ما يتحرق لكمش. حطوا جناحتكم كيما انايا كان عندي قيس مقلة، شوفوا ما كانش عندي بزاف الجناحتين لا remarquيتو، يعني قيس غير la petite famille تاعي. donc نار متوسطه راهم يتقلاو، ومن بعد كي تقلبيها شوفي يجوا محمرين ومحمرين على جال هذيك المغرفه تاع السكر، parce que كان ما ديروهاش يتحمروا قل من هكايا. هنا شوفوا كيفاش راهم يتقلاو، الله الله يشهوا. وشوفوا النتيجة الاخيرة كيفاه جاو بنان اعسل. المهم نقول لكم ان شاء الله عجبتكم la vidéo تاع اليوم، ما تنساوليش اشتراك ودعم للقناة، والسلام.